ديما كتكونوا جالسين وكتقولوا علاش حنا ما كنبانوش زوينات، علاش رغم داك الماكياج اللي كنديرو ما كنبانوش زوينات وشعرنا كيبان بحال هكا. اجي نوريك الطريقة ديال الميك اب اللي غتولي تعتمديها باش تولي من هكا لهكا ان شاء الله اجمل واحسن، وغتعرفي كيفاش تستغلي الميك اب ديالك الافضل. Hello فلفات الفلافل، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كامل مزيانين وفي اتم الصحة والعافيه. المهم حنا ديما مهم، حنا ديما كنجيبوا الجديد، حنا ديما عندنا الجديد وعندنا المهم. انا دابا ان شاء الله خارجه وغادي معكم vlog اخر ديال الخروج من غير هذا اللي غادي نشارك معكم ال makeup new look جديد اللي غادي ندير، ونتمنى يعجبكم. شوفوا بعد السنينات، ها نتوما الا بغيتوني ندير لكم واحد الوصفة ديال السنان، تبييض الاسنان، قولوها ليا وندير لكم فيديو حلاوه. كما قلت لكم انا خارجه، ان شاء الله غندير معكم tutorial makeup يكون ان شاء الله زوين ويعجبكم. بالنسبة للبنات اللي بشره ديالهم بحال بشرتي وعندهم les taches وهذا، غادي نشارك معكم واحد ال tutorial makeup غادي يعجبكم، بحال اللي قلتي داكشي ديال سميتو Latinian makeup، makeup اللاتيني مكسيكيات. وقبل ما تنساوش من like، subscribe واشتراك في القناة باش تشجعوني ونزيد نقدم لكم احسن محتوى في العالم. اول حاجة البنات انا كنستعمل الوجه، وديما كنقولها لكم، هي ما ورد. سير الله يمسحك وضحى من بعينك يا الكذاب ونار عليك. تنعسي ديريه. اول حاجة هي الترطيب، الترطيب مهم، والترطيب غنلقاه انا في ماورد. انا وجهي كيبغي ماورد. راه نتوما كتلاحظوا النضارة اللي كيخليها الماورد في الوجه، كتشوفوا وجهها نتوما واخا وجهي فيه les taches. خبركم اخوتي دار ماشي حبوبه، ها عرفت كيفاش ازرقت لي هنا. وكما كيعرف اليوتيوب كامل ان هذا هي السلة ديال الميك اب ديالي، حيت انا باقي ما عنديش بيتي، وان شاء الله نهار غادي ندير بيتي غادي نشاركو معكم ونرتبوا على ذوقكم ان شاء الله. المهم هانتوما شوفوا هذا هو المكياج اللي عندي، وضيف الحلقة اليوم هو اهرب على فين؟ اهرب على فين؟ اهرب من تحت عقب الباب مش هيجي على مقاسي. يا نهار اسود ومنيل. نموت عليك، كنموت عليك، انا كنموت عليك الزين الفن. تاني حاجة غندير هي غنرطب les rouges à lèvres ديالي بحال هكا لابيلو، ها هو راه 5 دراهم وما شحال داير. ما شفت الماكياج ماشي لابيلو نيت ولكن لابيلو، المهم سميت لابيلو rose. اول حاجة غنديرها البنات غندير la crème solaire، ياك l'écran solaire، la crème l'écran هادي راه زوينة، حيت انا راه ماشي ديالي هادي، انا كنت كندير هادي ديال La Roche-Posay، ولكن ديال La Roche-Posay راه ما زويناش، انا ما نفقتش ليا وجهي، بحال درتها بحال ما درتهاش، فقررت نجرب هادي ديال صاحبتي وغادي نرد عليكم واش زوينة ولا زوينة. انا حنا والله كنستعمل فيها، درتها اليوم ودرتها البارح، دابا زعما غنديرها دابا وغنديرها البارح، درتها البارح حسبي الله ونعم. هانتوما كتشوفوا كلشي على عينيكم، l'écran زوين البنات وما كتخلي كاع داك خرج داك اللون الزرق كيزرق الوجه. هانتوما شفت بزاف ديال الحويجات على الماكياج وانا غادي نشاركهم معكم، المهم حاجة بحاجة، ما حدي انا كنستعمل داكشي وغادي نشارك معكم. المهم خديت هاد Fit Me، كانت عندي نوريكم واش كان عندي، كانت عندي بحال هادي. المهم انا دابا جيت 3 المرات وانا كناخذ concealer ديال Fit Me، كان عندي هادي خوات ليا وشريت وحده اخرى بحالها وتهرسات، يلاه تهرست لي مؤخرا ولحتها امي، ودابا شريت هادي هي باقا جديدة. ثاني استعمال هو هذا اللي غندير معكم. انا راه كندير concealer، ما كنديرش هذاك سميتو foundation، كيعجبني ندير concealer انايا، كيعجبني يكون عندي هنا بيض. ندير الجهة الاخرى، ما تدوش ليا على مرايتي. بحال هكا كندير concealer انا. شوفوا دابا حنا خارجين ياك، انا الوحيدة اللي كنوجد. عرفتي علاش؟ حيت انايا حيت انا واخا نوض قبل منهم انا اللي كنتعطل. جمال جمال في سبيل الجمال، في سبيل الجمال نديرو كلشي. البنات انا ما كنعرفش ندير contour، وريوني كيفاش ندير. كنعرفش كمي صغراني فيه، ما كنعرفش صغرني في داخل في الميك اب 30 ياك 30 اللي سميتو. تضحكوا لي في الكومونتيرات وما تنساوش البنات من like. باش تحفزوني، راه والله حتى دوك اللايكات ديالكم كيحفزوني، نقول بلي الناس عجبهم الفيديو غنبقى ندير فيديوهات، خصوصا البنات. هاد قليب ليكم حبيباتي فلفله الفلافل. ها انتم هذا راه contour، هذا راه contour ياك، انا خويتو هنا في بلاصة ال concealer حيت كيعجبني نبقى ندير بحال هكا، وغادي نديرو باش ندرج هاد الحبوب هذا اللي عندي هنا. راه نفس اللون تقريبا، غير هو شوفوا ماشي نفس اللون بزاف، في الكاميرا غادي يبان لكم نفس اللون، ولكن هو في الواقع راه هذا غامق. شوفوا عندي بزاف ديال الحبوب في هاد البلايص. شوفوا غنبلاندي هادشي وغنرجع. واش غنديرو؟ غنبلانديه معاكم، غير هو غنسرع الفيديو باش ما يجيكمش طويل وممل. يعني زوينين. غنشد الماء وردنيت وغنرشو على beauty blender حيت خاصها تكون فازقه. شوفوا ال éclat كيفاش كيجي البنات. شوفوا صراحة ما نكذبش عليكم، احسن مكياج هو ديال Fit Me، واعر. شوف واخا غالي شوية، المهم انا ما عنديش l'original، ولكن عندي، المهم عندي deuxième، واخا غالي شوية. ناضي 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 ناضي، ما نقولش لكم، والله ما نقول لكم. احسن مكياج البنات اللي بغاو الله يبداو يشرو هادشي، احسن مكياج هو ديال Fit Me، حيد ما كاينش عليه، صافي هادشي اللي كاين. دابا غنشد هاد ال powder باش نثبت نفيكسي هذاك ال concealer باش ما يطيرش ليا مع الهواء الطلق والمرايه، وغندير بحال هكا هاكا. غنزيد شوية مازال، كيعجبني نخدم beauty blender انايا، حيت نخدم غير beauty blender كتجيني غير اشاعة. كندير ليه بحال هكا. قولوا لي البنات لا كندير شي غلط في ال makeup tutorial، بالنسبة راه تفرجوا فيا بنات يعني عارفين، فهمتوا؟ وكلشي دابا تقريبا ولا كيدير هذا الميك اب هذا. قولوا لي كنت كندير شي غلط، وريوني نتوما، نصحوني. ها نتوما دابا المرحلة الصعيبه فتناها، دابا المرحلة السهلة هي اللي جات، اللي هي مرحلة الماسكارا. بلاتي ندور هنا ندير هكا. الماسكارا البنات اللي كنستعمل هي هادي، هاد الماسكارا هادي احسن ماسكارا، احسن ماسكارا كطلع الشفار وكطيب فيه naturel. والله البنات اقسم بالله ما نكذب عليكم، الا فاش كيشوفوني في المدرسة كيقولوا لي واش دايرة داك microblading، microblading هذاك وصافي، microblading. المهم كنحيد من هذوك كنخويها، كنشدو معايا وكنديرو بحال هكا، كنطلعو بشويش. Oh my God البنات، oh my God، oh my God، قولوا ما شاء الله. ولكن باش تعرفوها خاصك تكوني زوينة باش يجي معاك مكياج، باش انتي يا اختي وجهك في الشرق وعينك في الشرق ونيفك كبير بحال نيفي، ماشي مشكل النيف كبير راه كنصغروه، خاص يكون عندك ملامح المكياج، ملامح اللي غيجيو مع المكياج. شوفوا الفرق كريمة، كاين الفرق ياك. شوف فاش نقول لكم انا شي حاجة ديروها صافي، ما تبقاوش تعاودوا معايا الهضرة. ودابا غادي نديرو ال blush. المساند الرسمي هو هاد المراية هادي، نديرو بحال هكا. نتوما شوفوا فيكم فين غديروا، بلاتي. شوفوا هادي هنا وهنا وهنا وهنا، وكنشدو المساند الرسمي الثاني اللي هو هادي وكنبداو بحال هكا. ويلي، ما درتش هنا. نسيت فين. بحال هكا. ولا ولا ولا، هزي هزي هكا. فين هو داك ال ricil؟ ricil ricil mascara. كيشوف شحال. تخيل معايا العيالات كانوا كيمشيو عند ماما كيفاش كيقولوا عندنا ال ricil ال ricil. مشي عندهم قولي شوف عطيني ال ricil الله يرضي عليك. انا من الجيل القديم. عينك عيني عينك زايغين، عينك عيني عينك مبلغين. اويلي ويلي ويلي، جلختيها. خلو. زيد شوية تيميتو شتابوتي. عاد خويا حدا ماما، ماما قولي سلام البنات. تقلب بحال تقول لك اخر خطوة هي ال lip gloss، وهنايا خاصنا نركزوا مزيان. كي خصنا جوج ديال الحوايج، عندكم هذا وهادي ياك. انا كنستعمل هذا البنات، ها هو سكريني ولا بغيتوه. كنستعمل هذا راه يلاه شريته جديد وزوين، كنت كنستعمل هذا ولكن هذا غمق من هذا وانا كيعجبني هذا. هذا المهم هذا سميتو نوتا ماكا با 4 دي ما تاتا فيل. المهم شي كلمة. كنشدو قلم البنات وكنبداو نطراسيو على حد الفم هكا. شوفوا شوفوا انا في هذه اللحظة بالضبط كنبس ثقيل. يلا نركز. كديري غير شوية، كديري غير شوية حيت كيحمر. هذاك راه ماشي عكر هذاك. ويلي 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 ويلي. باي باي، مشي نلبس. خلينا نجيب هنا. لاتي. صوت راسي نسيت. تي ناضية كناضية. ويلي. لا اله الا الله. عجبك؟ ناري البنات شو بحال هكا. هذا هو ميك اب لاتيني، غير انا ما كنديرش الشفار، انا ما كندير، انا je n'aime pas الشفار البنات، كنبغي الشفاري naturel. ندير لهم شوية mascara juste وغنشد هذا البنات. شوفوا شوفوا اللون، شوفوا اللون، شوفوا اللون، oh my God شوفوا اللون. غنديرو oh my God شوفي. كنحمش القهوة. انا كنحملو. نجي نلبس. That my finally look. Oh my god. جيت زوينة البنات. شوفوا اللي قالت لي جيتي خايبة راه محساده. جيت البنات واعرة ياك. Oh my god. جيت واعرة. انا عارفه. انا مش مبينة له ولا ناوية له على ايه، ساكته ومستحمله له، مش قايله له ساكته ليه، ما خليه يشوف بعينيه ايه اللي ناوي عليه. المهم شي حاجة بحال هكا. ودابا الشعر. كاين البنات اللي كيقولوا لي مشطي حجبانك. لقيت بزاف ديال الكومونتيرات ديال البنات كيمشطوا حجبانك، انا غنمشطهم. صافي انا مشطهم. المهم شعري مزيت، انا ما دوشتش. هو شعري خصني نطلقو، باغا نطلقو. شوفوا مشطو من هنا ومن هنا. او هذا اللي كان في هذا الفيديو هذا، كنتمنى يعجبكم وينال اعجابكم، وما تنسونيش من like و subscribe واشتراك في القناة. البنات الزوينات المبتدئات في المكياج وحتى الخبيرات كنبغيكم بزاف، وحتى الدراري كنبغيكم، زعما كاين صحابي وصحاباتي. وكنبغي نقول لكم بسلامه عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي.